نجيب احمد. هات احمد. من بره بعد اذنك، بعد اذن حضرتك. بشجع الناس الكبيرة اللي بالله عليك عشان امشي. نجيب احمد. هات بيض احمد. بيض احمد. اذا مش انا. ايه؟ هات واحد بيض. واحد بيض احمد. ولا بالله عليك. هات واحد بيض احمد. هذا عم عماد. ايوه بس عماد. عماد عبد الرازق كده. عماد عم عماد. الصلاة على حضرة النبي. بص هات فلافلايه واحدة بس. والله الخير يا ما هو. الخير يا ما هو. بس كده يا عم عماد. الخير يا ما هو. بس مش عايز بيض. هات بيض عليك. واحد بيض معاه. هاتهم على كده يابا بلاش. الله يستر عليك يا عم عماد. هات يا عماد. يابا انت بتجيلي عمده عمده. عماد عماد. هات يا عم عماد شدهم. العصفور اهو. العصفور. العصفور. واحد بيض عماد. بص يا عم عماد. واحد بيض عماد. عماد عماد واحد بيض عماد. فلافل فلافل. عايز ايه؟ عماد عماد بيض عماد. عمده الفلافل. عماد واحد بيض عماد. بقى بس خلينا نسأل. عمده واحد بيض عمده. واحد بيض. بيضة. ايوه. هات يا عماد. عماد. فلافل يا عماد، فلافل. هات يا عماد واحد بيض يا عماد. هات يا عمده. عم عماد. عماد. يا عمده هات واحد بيض يا عمده. انا هو عماد. هات يا عماد. عمده اطلع من بره. طلعت من بره اهو. انا عاوز واحد بيض. خش فول والله احنا كولون بس. واحد بيض وفول اهو. فول وبيض. شوية سلطة هنا يا عماد. شوية سلطة بالله عليك. شوية سلطة يا عمده. شوية سلطة بالله. عماد شوية سلطة يا عماد. عمده شوية سلطة والنبي هنا. يا عماد. عمده يا عماد شوية سلطة هنا. ما تطلع يا ابني. خد بضاعة اهي كبيرة اهي. حلوة دي. صوري مين يا حاج انت؟ انت مدام. بس هجيب واحد بيض. بيض يا عماد. واحد فلافل يا عماد. هات يا عماد. واحد بيض يا عماد. هات يا عماد واحد فلافل. واحد فلافل. هات بيض يا عماد. واحد بيض يا عماد. هات يا عماد. القاهرة عند الحصير في الأزهر. طب هات واحد بيض يا عماد. واحد بيض يا عماد. هات واحد فلافل يا عمده. فلافل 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 يا عماد. عم عماد. هات يا عماد. عم عماد. فلافل يا عم عماد. زي ما احنا شايفين المصريين مستمرة النهارده عند كله بالصلاة على حضرة النبي. مش على الكراسي. واحد فلافل يا عم عماد. واحد فلافل يا عم عماد. عماد. هات يا عم عماد، هات يا عم عماد. واحد فلافل يا عم عماد. بيضة يا عمدة. بيضة يا عمدة. بيضة يا عمدة. فلافل بس يا عم عماد. واحد فلافل يا عم عماد. عم عماد. فلافل من هنا. ربنا يبارك لك يا عم. حط لي فلافلها بالله عليك. فلافلاية. تسلم يا عم. هات بيضة وفلافلها يا عم. حبيبي انت خدت ما خدتش. خد يابا، خد يابا، خد. عماد هات بيضة يا عماد. هات بيضة. واحد بيضة يا عماد. واحد بيضة، واحد بيضة. طب انا ماسكي بس حلمني. واحد بيضة يا عماد. واحد بيضة يا عم عماد والنبي. واحد بيضة يا عم عماد. خلوا الستات كده، خلي الستات تخش، خلوا الستات تخش بالصلاة على حضرة النبي. هات يا عم عماد. هذا ايه؟ خدي بيضة وفلافل. بيضة والنبي يا عم عماد. واحد بيضة يا عم عماد. بيضة والنبي يا عم عماد. خدت خلاص. بيضة يا عم عماد. هات بيضة يا عم عماد والنبي. يا عم عماد، واحد بيضة. ماشي يا عماد. بيضة. بيضة والنبي يا عم عماد. بيضة يا عماد، بيضة يا عم عماد والنبي. واحد يا عم عماد. هات واحد يا عم عماد. يا عماد. يا عم عماد، واحد يا عم عماد. يلا. بيضة يا عم عماد. كله ياكل، كله بالصلاة على النبي. هات بيضة يا عم عماد. خلاص عربية العيش. هات بيضة يا عم عماد والنبي. عم عماد. واحد بيضة يا عم عماد. واحد تاني. بيضة يا عم عماد، ما خدتش والله. فين الواد التالت اهو؟ يعني عايزة تعمل سندوتش بتديه. اه بالصلاة على حضرة النبي. هات بيضة يا عم عماد والنبي. عم عماد، بيضة والنبي يا عم عماد. بيضة والنبي. هات بيضة يا عم عماد والنبي. ربنا يبارك لك. عم عماد فلافل يا عم. ايه اللي عماله تيجي في اللايف؟ عم عماد. عم عماد بيضة ربنا. عماد فلافل يا عم. بيضة يا عم عماد. بيضة يا احلى بيضة يا احلى. ربنا يبارك لك. فلافل يا عم عماد. ايه؟ الصلاة على حضرة النبي. شاركوا عندنا ببلاش. شاركوا عندنا ببلاش. قليل من بره بعد اذنك. بعد اذنك ما ببيعش كراسي. انا تاجر كراسي وترابيزات. ساعة لما بفرق الاكل ما ببيعش، لو ببيع بمليون جنيه مش هاخد مليون جنيه. ربنا يرزقني بعد كده. بص على الشارع اهو. اشتري مني. عم عماد فلافل يا عم. اطلع حق. اطلع حق. خدت انت حق. ايوه. واحد يا عمده عشان امشي يا عمده. طرف عندنا ببلاش. اطلع يا حاج بعد اذنك يا حاج، بعد اذنك يا حاج. اللي خد يتوكل على الله يا رجاله. اطلع يا حاج. ماشي، خد الجبنة يا عم عماد. خد يا حاج. صلاة على حضرة النبي. الجبنة يا عم عماد. صلاة على حضرة النبي. صلاة على حضرة النبي. ما بحبش الفول. انت حد عماد، هات هات هات. حاضر. بضايع يا عم عماد. حاضر. حاضر. خد يا حبيبي. خد حبيبي. بيضة بصفرين اهي. خد يا ابني. عاوز ايه؟ بضاية، بضاية. الصلاة على حضرة النبي. بضاية اهي بالصلاة. بيضة وفراخ. بالراحة وكل حاجة. اصل انا مش كل ده مش هاكل. انا قاعد لخدمتكم كلكم، تحت امركم كلكم. خلصت؟ عايزة حاجة؟ بيضة يا عم عماد. بيضة يا عم عماد. ماشي. طب حضرتك بيضة بعد إذنك. بيضة بعد إذنك. ماشي يا حبيبي. امشي بقى. اتفضل. اتفضل، اتفضل. واحد جبنة عم عماد. واحد جبنة. بيضة يا عم عماد. اطلع بقى يا استاذ. اطلع يا استاذ. اديني بيضة معلش. اطلع يا استاذ. ولا انت طالع من زمان؟ جبنه. واحد بيضة يا عم عماد. ممكن فلافل بس، فلافلتين بس. عم عماد. هات يا عماد فلافل. واحد بيضة يا عم عماد. بيضة معلش. عم عماد. عم عماد. المخزن هناك ما بيروحش. والله بيضة معلش. يلا يا عماد، يلا عشان تفطر؟ ها؟ حاج عماد. واحد بيضة يا عم عماد. واحد بيضة. بيضة بالله عليك، بيضة. طرفوا عندنا ببلاش بالصلاة على النبي. واحد بيضة يا عم عماد والنبي. طرفوا عندنا ببلاش. بيضة يا عم عماد الله يسترك. بيضة يا عم عماد. طرفوا عندنا ببلاش. حبة شيف ادى، شيف ادى. اطلع يا حبيبي. اللي موجودة يا باشا، يلا باشا. واحد جبنة. والنبي بيضة يا ابني الله يسترك. يعود عليك يا بخير، بيضة يا بالله عليك.